السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أعزائي الكرام. أولا وقبل كل شيء، فبمناسبة عيد الأضحى الذي سيحل على بلادنا العزيزة وكل البلدان العربية والإسلامية وكل بقاع العالم التي يتواجد بها المسلمين، أود أن أهنئ الأمة الإسلامية بهذه المناسبة الدينية الكريمة، راجيا من الله تعالى أن تجدنا في أحسن حال، وأن لا نعمل بجهل في اقتناء أضحية العيد، بل لا بد أن يكون الوازع الديني حاضرا حتى نراعي الله فيما نفعل. هذا إذا كنا نريد أن يتقبل منا الله تعالى هذه الأضحية، وحتى لا نرفع الثمن على الفقراء وأن نساعدهم، وهذا هو الهدف من مناسبة عيد الأضحى الكريم، وذلك حتى تتعزز أواصر المحبة والتآخي والتعاون بين المسلمين. أما الناس الذين توفوا قبل أن تدركهم هذه المناسبة، نرجو من الله تعالى أن يرحمهم ويغفر لهم ويسكنهم فسيح جناته، وأن يصبر أهاليهم، لأن كل نفس ذائقة الموت بإذنه تعالى. كما نرجو من الله أن يرفع عنا هذا الوباء ويعيد الأمور والأحوال إلى ما كانت عليه قبل الوباء، كما نرجو منه تعالى العفو والمغفرة عن الذنوب التي ارتكبناها. المهم في هذه الحلقة، وتحت طلب بعض المتابعين الذين طلبوا مني وضع حلقة عن نبات الكرافس وطريقة تقديمه للطيور، فتلبية لرغبتهم هذه الحلقة موجهة لهم بالخصوص وللمتابعين عامة. فعلى أمل أن تنال إعجابكم، لا تنسوا أخاكم رياض من الدعاء والاشتراك في القناة والإكثار من زر الإعجاب وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد قناتنا، قناة عالم رياض لطيور الزينة. فعلى بركة الله نبدأ حلقتنا لهذا اليوم، وأول شيء سنبدأ به حلقتنا هو تعريف نبات الكرافس. فهو نبات عشبي من الفصيلة الخيمية، مثل الكروية واليانسون والبقدونس. ومن أسمائه أيضا الكرفس والبقدونس الرومي والكرفس الشامي وخضار القمر وجرجير الماء وغيرها من الأسماء العربية، ناهيك عن كونه نبات قديم جدا ويستعمل في مجموعة من الأطباق، وينتشر في جنوب أوروبا بالإضافة إلى آسيا الصغرى وشمال إفريقيا. أما عن مكوناته، فمن حيث الفيتامينات فهي عديدة، إذ نجد فيتامين A وفيتامين C وفيتامين K بكميات جيدة، إضافة إلى الفيتامين B1 وB2 وB3 وB5 وB6، بالإضافة إلى فيتامين E بكميات قليلة. زد على ذلك نجد الكرافس يحتوي على تركيبة متنوعة من الأملاح المعدنية، مثل الكالسيوم بنسبة عالية جدا، زائد الحديد، الزنك، اليود، الصوديوم، الفوسفور، البوتاسيوم والمنغنيزيوم والنحاس والفولات، بالإضافة إلى الألياف الغذائية والكربوهيدرات والقليل من الدهون والبروتينات. وهذا غيض من فيض، حيث يحتوي أيضا على الماء بنسبة تقارب 95%، لذا عرف بجرجير الماء، بالإضافة إلى هرمونات نباتية وزيوت طيارة مثل الليمونين والبيتاسيلينين، واحتوائه على المضادات الأكسدة كالكلوروجينيك أسيد ومركبات الأسينيليك التي تعتبر بمثابة مضادات فعالة للسرطانات، ناهيك عن كونه غني بحمض الفوليك والتيامين والريبروفلافين المسؤول عن الرفع من الخصوبة والنياسين. أما عن فوائده ودواعي استعماله، فيحتوي نبات الكرافس على مضادات الأكسدة التي تعمل على حماية جسم الطائر من الإصابة بالسرطانات، كما يقتل البكتيريا الضارة ويطهر مجاري الدم
ومضاد للتعفن، كما يساعد أيضا على إزالة الحصى والرمل من الكلي، كما أنه يضبط الدورة الدموية. زد على ذلك كونه يطرد الغازات ويعالج انتفاخ البطن ويسهل عملية الهضم لاحتوائه على الألياف الغذائية، كما ينشط عمل الكبد ويخفض ضغط الدم ويعالج الأرق، ناهيك عن عمله على التخلص من الدهون وبالتالي محاربة مشكل التشحيم والعمل على إنقاص الوزن، دون أن ننسى مساعدته للطائر في تكوين ريش لامع وصحي، خاصة في مرحلة تغيير الريش أو القلش. ويساعد أيضا في بناء العظام بشكل سليم وصحي لاحتوائه على نسب جد عالية من الكالسيوم، كما يساعد الإناث المقبلة على وضع البيض، خاصة إذا كانت تعاني من نقص في عنصر الكالسيوم. زد على ذلك كونه يساعد في ضبط مبيض الإناث، كما يعالج أيضا مشكل الإمساك المزمن، دون أن نغفل عن كونه يعتبر من أهم المحفزات الجنسية للتزاوج سواء للإنسان أو الطيور. أما عن طريقة تقديم نبات الكرفس فهي عديدة، بحيث إما نقوم بأخذ كمية معقولة ومناسبة لعدد الطيور ونغسلها جيدا بالماء، ثم نقدمها لها إما على شكلها الطبيعي ولوحدها، أو إذا كانت لا تحبها بهذا الشكل فإننا نقوم بتقطيعها إلى أجزاء صغيرة ونضيف لها الباطي أو البيض المسلوق المبشور أو الحبوب، وذلك من مرة إلى مرتين في الأسبوع. كما يمكن أن نقوم بوضع من 3 إلى 4 عروش في الخلاط ونضيف لها من ربع لتر إلى نصف لتر ماء ونخلطها جيدا، ثم نقدمها للطيور في المشربية. ويمكن أن نضيف لها 5 قطرات من خل التفاح بحيث يقضي على جميع أنواع الفطريات والبكتيريا الضارة. كما يمكن أيضا عمل منقوع الكرافس، وذلك بعد غلي من 2 إلى 3 عروش من الكرفس، وذلك في لتر ونصف من الماء لمدة 30 دقيقة، ثم نتركه ليبرد، وبعد ذلك نقدمه لطيورنا في المشربية. لكن قبل الختام هناك سؤال يطرحه مجموعة من مربي طيور الزينة خاصة المبتدئين منهم، وهو: هل يقتل الكرفس طيور الزينة؟ والجواب: نعم، لكن في بعض الحالات، حيث إذا لم يتم غسل نبات الكرفس جيدا بالماء لاحتوائه على مجموعة من المبيدات الحشرية التي يستعملها الفلاحون في الزراعة، وبالتالي تكون سامة وتقتل الطيور في وقت وجيز. لذا كان لابد من تحذيركم والتريث لغسلها قبل تقديمها لطيوركم الجميلة. ملحوظة: لابد على مربي طيور الزينة عدم حرمان طيورهم من هذا العنصر المهم والمليء بالعناصر الغذائية الهامة جدا، خاصة في فصل الصيف ومرحلة التجهيز والتزاوج. كما لا يجب الاكثار منه، أي لا إفراط ولا تفريط، لكن أقولها وأكررها: اغسلوا نبات الكرفس جيدا بالماء. كما لا يجب تركه أكثر من 8 ساعات في فصل الشتاء و5 ساعات في فصل الصيف كأبعد تقدير، وذلك حتى لا تضع عليه الطيور برازها أكرمكم الله، ومن ثم تأكله، مما قد يؤدي إلى إصابتها ببعض أمراض الأمعاء مثل الكوكسيديا وغيرها. وبهذه النصائح نكون قد وصلنا إلى نهاية الحلقة التي تطرقنا فيها إلى مكونات نبات الكرفس وفوائده وطرق تقديمه للطيور. كما أود أن أشكر عائلتي الكبيرة لعالم رياض لطيور الزينة المتكونة منكم أنتم متابعي الأعزاء، على مجهوداتكم وتحفيزاتكم وتفاعلاتكم، وأشارككم فرحتي بتجاوز عتبة 1000 مشترك في قناتنا.
راجيا من الله تعالى أولا ومنكم المزيد من الدعم حتى تكبر عائلتنا الجميلة أكثر فأكثر. فعلى أمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستفدتم منه. نرجو منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديدنا، وإلى أن نلتقي في الحلقة القادمة مع موضوع جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. إلى اللقاء.